براسي يمكن موت بعد 3 أشهر، يمكن بعد سنة. it was a conflict براسي، يعني تعمل اشياء بسرعة لأنه ما بعرف شو معقول يصير، وبذات الوقت لا I have to be patient, I have to go through everything slowly. So mom got diagnosed ب 2018 وصاروا يقولوا لي أهلي إنه you have to get checked، بس I didn't take it seriously لأنه كنت أقول إنه أنا I'm 34 بعدني صغيرة. then أهلي ضلوا ينقوا علي so رحت I got checked وطلع يعني بعد 4 months من ما mom got diagnosed طلع إنه I have cancer. It was breast cancer و it's totally different من cancer تبع mom, so pure chance اكتشفت إنه عندي cancer، يعني ما خاصة ب genetic as per the doctors هلا nowadays شو بيقولوا. أول شيء أكيد بلشت أبكي، بس then صرت أقول أكيد مش مزبوط، يعني في شيء غلط. صرت أعمل أكتر فحوصات هون والحكيم يطلب مني كذا فحص، فحوصات دم، MRI، بات سكان، البيوبسيز، كل هولي، بس إنه براسي إنه في شيء غلط. ونزلت على لبنان تا شوف غير حكمة واتأكد إنه عن جد if it's cancer or not. خطيبي نزل على لبنان ترك كل شيء وكان معي كل الوقت بالتريتمنت تبعي. أهلي كانوا معي كل الوقت، أصحابي كمان بدبي يلي كانوا دايما يبعتوا لي فويس أو فيديوز، حس إنه أوكي حياتهم يعني ما كملت، إنه بعدهم عم بيتذكروني بحيالله شيء كانوا عم بيقطعوا فيه. كنت فكر إنه أوكي هلا بفكر، كنت فكر إنه العالم كملت حياتها بس أنا وقفت. أنا شخص who's not very expressive، خلتني اتعلق فيهم بطريقة that I didn't expect. بري-كانسر كنت خطط كتير، كنت خطط لبعد سنة شو بدي أعمل أو بعد سنتين. بوست كانسر بطلت، صرت عايشة مثل كأنه كل يوم بيومه. تاني شي تعلمت كتير كيف كون patient. then حسيت it's okay إذا بهيدي المرحلة بحياتك شي مرة بتكوني كتير أنانية. قبل it has been الشخص التاني، يعني ما بدي ضايق تاني شخص كتير. أكيد في أشياء كنت أعملهم أنا، بس كنت فكر كتير بغير عالم. هيدي نقطة تانية حولتني إنه إنه it's about me. يعني for me كنت عد إنه أوكي بعد في مثلاً 10 مرات، بعد في 9 مرات. I was just counting أي متى بخلص. psychologically أكيد you want to connect مع عالم يلي صار معهم هيدا الشيء، يعني ما بدك تسمعي من عالم مكملين حياتهم عم بيقولوا لك it's okay رح تقطع. لا of course unfortunately، بس it was helpful لإلي إنه أنا وأمي we were passing through the same thing at the same time. يلي هي كنت عم تقطع فيه كنت تقول لي اياه، وانا عم بقطع فيه كنت اقول لها اياه. امي مثلا she shaved her head، I did كمان لانه فكرت psychologically it's gonna be helpful لإلي، بس انا كنت هيدي المرحله كتير صعبه لانه انا كنت بعد ما عم بتقبل انه I have cancer. probably لو انا تركتهم وصرت شوف شوي شوي عم بيوقعوا يمكن I would have accepted it more. I think كل واحد عنده ال own journey تبعه. There are stuff that you can follow، بس في اشياء that are very personal you have to deal with it مثل ما انت بترتاحي. يعني كان في خوف انه مش خوف انه موت، لانه التريتمنتس يلي كنت عم باخدهم بيتعبوا جسمك اصلا. في فيز بيسموها النيغوشيشن فيز. صرت اقول اوكي اعطيني بعد 5 أشهر او سنه خليني اعمل اشياء بحياتي then اوكي بموت. honestly ما كنت كتير خايفه من الموت، بس حتى هلا يعني اذا بموت I don't know انه I'm not afraid. It's just إنه بحس في أشياء بدي to accomplish قبل ما actually موت. يعني some people بيصيروا religious من أمي أو I can see other people. أنا لا not at all. I wasn't religious أصلاً، و having cancer made me more not religious.
So it made me هيك انفر شوي من religion أكتر. Spirituality I tried, يعني I do understand, بس إنه not very spiritual, لا. It was more of مثلا taking care of my body. The breathing exercise أكيد ساعدوني كتير وجبت كتاب about breathing. يعني there are things كنت عم بقرأ عنهم that made me more aware, بس إنه not very spiritual, لا. هو أهم شيء بحس إنه ما تحسسوا الشخص اللي عنده كانسر إنه هو مريض. كحدا عنده كانسر كنا نحس حالنا أكتر شيء طبيعية إنه مثل حيلا حدا. تاني شيء في أشياء physically فيها تنعمل يلي بتساعد كتير الحدا اللي عنده كانسر. مثلا إنه اليوم أنا بخدك على التريتمنت، يكون معه وقت يكون عم بيعمل تريتمنت، حدا يكون عارف السكادجل تبع الشخص المريض، يقول له اليوم بطبخ لك لأنه الكانسر بيشنت ما في يطبخ. كأنه حدا عنده كوفيد بدك تساعده بس ما كتير تفوت تكون معه كل الوقت، لأنه الشخص اللي عنده كانسر بيقطع بمراحل، أو بده عالم يكونوا معه أو بده يكون لحاله. يعني لازم تعرفي تحكي مع الشخص وتحسي يعني إذا هو ما بده حدا يكون معه جربي تساعديه عن بعيد، وإذا بده أكيد رح يقلك إنه تعا عايزك هلا، عايزتك هلا، عادي معي خليني أحكي لك. ما بخاف بس ما قلي جلادة. I'm ready for all the scenarios بس I don't want to go through the journey again. لأنه أنا وأمي كنا عم نقطع بذات الشيء، ما أخذت على حالي، أخذت إنه ليه عائلتنا. 3 months ago mom didn't make it. I feel survivor's guilt يعني. It's because of her اكتشفت and I couldn't help. Yeah, and I survived and she didn't. I'm gonna talk on a personal level يعني. What I يقولوا check yourself early. عن جد check yourself early. Because I survived لأنه I checked myself early. The good thing about it إنه I view life completely differently. So there are stuff يلي هن مشاكل كبيرة عند عالم أنا بشوفهم بالنسبة لإلي ماشي. شو المهم أنا بالنسبة لإلي هو وقت تتركي، يعني وقت تموتي تكوني أنت personally you've achieved something. So إذا متي after a month أو متي when you're 80 تكوني you lived your life properly. هو الأشياء كنت دايما أسمعهم بس ما كنت أفهمهم لحديت ما صار معي كانسر، ولحديت ما عملت كم شغلة صرت أحس أنا إنه أوكي I'm living it مثل ما أنا I want to live it، مش مثل ما society بيقولوا لي لازم تعملي. يعني أنت شو بتشوفي بدك to accomplish، وأكيد أنت تكوني مقتنعة فيهم regardless من العالم اللي حواليك شو بيشوفوا.